إذا بعد ما شفنا l'exercice 2 la correction ديالو فغادي نشوفوا l'exercice 1 donc غادي نشوفوا دابا l'exercice numéro 2 donc l'exercice numéro 2 on réalise la combustion d'aluminium dans les dioxygène. On introduit initialement 0,54 g d'aluminium dans un flacon contenant du gaz dioxygène de volume 1,44 litres. Donc sachant que le produit et de la réaction est l'oxyde d'aluminium de formule Al2O3, écrire l'équation de la combustion et déterminant le coefficient stoichiométrique. ثم la question الثانية dresser le tableau d'avancement de la réaction ومن بعد déterminer l'avancement maximal Xmax et le réactif limitant, faire le bilan de réaction à l'état final. وغادي نشوفوا عاوتاني أسئلة أخرى اللي نقدروا نخرجوهم من غير هادو من هذا البيلون دو ماتيير. فوالا دونك ندوزو دابا لا كوريكسيون ديال هاد ليكزارسيس نيميرو 2. إذا بالنسبة لهذا الإكزرسيس نيميرو 2 دونك شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا أسيدي بأنه غيتفاعل لنا الألومنيوم اللي كنرمزوا ليه بأل من غيتفاعل مع ديوكسيجين سيتادير O2 ياك وفي لي برودوي دونك غيعطينا Al2O3. إذا غادي نعاونوا نفس الخدمة اللي كنا درنا في الإكزرسيس نيميرو 1. إذا غادي نسمي مثلا هذه نسميها مثلا ألفا، هنا بيتا وهنا غاما ياك. إذا هنا غادي نبداو بالالومنيوم دونك عندنا الالومنيوم عندنا هنايا واحد الفا غتبقى علينا الفا زائد هنايا ما عندناش الومنيوم دونك هنا زيرو ياك. وهاد السهم هذا دونك هنا زائد زيرو، السهم نعوضوه بتساوي. وهنايا بالنسبه لأ دونك عندنا جوج ديال أ وعندنا غاما، اذا بحال اللي عندنا دو فوا غاما. إذا بالنسبة للأو 2 الأكسجين دونك هنا عندنا جوج ديال الأكسجين مع بيتا دونك غتجينا هنا بعدا ما كاين والو دونك زيرو، زائد هنا عندنا بيتا فوا 2 دونك 2 فوا بيتا ياك. السهم نعوضوه بتساوي. وهنايا عندنا 3 ديال الأكسجين فوا غاما ياك. إذا غتجينا هنا 3 3 فوا غاما ياك. إذا شنو غادي ندير؟ أون بوز كيف ما درنا قبيله يعني في ليكزارسيس نيميرو 1 دونك اون بوز الفا باغ اكزومبل اللي هي قال 1. اذا الى عطيناها 1 دونك عوضنا هنايا دونك المعنى ديالها ان غاما اللي خرجناها من هنا دونك من هنا نقدر نخرج غاما اللي كتساوي لنا هي الفا الفا سور 2. هنا عاوتاني نقدر نخرج عاوتاني مثلا بيتا. اذا بيتا شنو كتساوي؟ دونك كتساوي 3 سور 2 فوا غاما. يلا نعوضو. إذا ألفا عوضناه بواحد، إذا هنا غتجينا 1 سور 2، إذا غاما غتعطينا 1 سور 2. إي بيتا إلا عوضنا غاما ب 1 سور 2 دونك عوضنا هاد غاما هادي اللي خرجت لينا هنا ب 1 سور 2 غتجينا 2 فوا 2 صافي 4 سيتادير غتعطينا بيتا إيتيغال 3 سور 4. إذا شنو غتعطينا هادي؟ دونك هنايا غتعطينا دونك ألفا قلنا هي واحد دونك غتجينا واحد aluminium زائد بيتا اللي هي 3 sur 2 fois O2 دونك كتعطينا غاما اللي لقيناها هي 1 sur 2 هنا عفوا 3 sur 4 فوالا. دونك هنايا 1 sur 2 فوالا دونك هنا بغات تعطينا 1 sur 2 Al2O3 فوالا. دونك هادشي اللي كاين. إذا هنا مغاديش نخليو الكسر هكا لكن العامل المشترك اللي كيبان لينا دونك هو 4. إذا غنضرب كلشي في 4 4. إذا غتعطينا هنايا 4 ياك ألومنيوم بلوس دونك 4 فوا 3 سور 4 غتبقى لينا 3 فوا 2 ياك غتعطينا دونك 4 فوا 1 سور 2 غتبقى لينا 2 فوا Al2O3 فوالا. دونك حنا لقينا l'équation de la de la transformation chimique. Voilà, donc elle dit la question numéro 1. La question numéro 2, je nous gagne dresser le tableau d'avancement. كيف ما درنا قبيله donc tableau d'avancement. Voilà. 3 zeta. هنا l'équation chimique T égale à 0 l'état initial, T supérieur à 0 l'état intermédiaire, ou T
ماكس يعني تي يعني ليطا ماكسيمال ولا ليطا فينال. اذا هنا غادي نديرو هنايا 4 ال بلس 3 او 2 بلس 2 ال 2 او 3. هذا عندنا 3 زيسبيس دونك غنقسمو على 3. اذا شنو غادي نديرو هنايا؟ هنا راه بالبان شنو راه الا شفتو في لينونسي راه عطاونا 0,54 غرام سيتادير عطاونا لا ماس ديال الالومنيوم وعطاونا 1,44 لتر يعني الفوليوم ديال او 2. ولكن حنا شنو كنديرو هنا؟ كنديرو لي كونتيتي دو ماتيير. ردوا البال من هذه. اذا اول حاجه خصنا نمشيو نحسبوا لي كونتيتي دو ماتيير. دونك فوالا دونك اون هذا نرجعو نعمرو هادشي. دونك اون ان انيسيال ديال الالومنيوم ياك هذه غادي نبوزيو بانها كتساوي لينا نسميوها ان ان غير باش نسهلوا علينا الخدمه. اذا شنو كتساوي؟ كتساوي لينا لا ماس ديال الالومنيوم على لا ماس مولير ديال الالومنيوم. اذا هنا عطاونا 0,54 ديفيزي على لا ماس مولير ديال الالومنيوم سيتادير 27. دونك هذه بغات تعطينا دونك ابوبخي 2 fois 10 à la puissance moins 2 mol. Voilà, donc غتعطينا 2 fois 10 à la puissance moins 2 mol. ثم غادي نشوف عاوتاني ان انيسيال ديال O2. اذا شنو كتساوي؟ غادي حتى هي نسيبوزيو بانها راه هي N2 اللي كتساوي لينا هي الفوليوم ديال O2 لان هذا غاز ما عندناش الحق نديرو لا ماس مولير على الفوليوم مولير. اذا هذه شحال غتعطينا؟ في O2 عطاوها لينا 1,44 ياك ديفيزي على الفوليوم مولير اللي هو 24. اذا هذه بغات تعطينا 6 fois 10 à la puissance moins 2 mol. فوالا احنا حسبناها. اذا هنا رجع دونك هذه سمينا N1 هذه سمينا N2. هنا مازال ما تكونش لينا دونك زيرو. دونك غادي نبدل هذا اللون هذا باش يبان لكم داكشي. اذا هنا قلنا غادي نديرو هنا N1 هنا N2 هنا زيرو. اذا هنا غتجينا N1 موان 4 فوا X هو هادشي راه شرحناه في ليكزارسيس اللي قبل. N2 moins 3x وهنايا 2x plus 2x علاش لنا بروبليم. إذا هنا غادي نبدل x ب x max دونك غتجينا N1 moins 4x max. هنا عندنا N2 moins 3x max وهنا عندنا 2x max. فوالا دونك أنا صايبت طابلو دافونسمون. شنو اللي بقى لينا دابا؟ اللي بقى لينا هو نلقاو le réactif limitant et l'avancement maximal. Voilà. Donc هنا غادي نزيد يعني غادي نزيد نسهل عليكم الخدمه. اذا بلا ما نبقى ندير هذيك اون بوز وهذه ونبقى نكتب هذه هنا غنجي هنا نيشان غادي ندير هكا واحد اللامه هكا. غادي نفترض جو سيبوز بان هذا هو الرياكتيف ليميتون. دونك غتجينا هنايا N1 موان 4 x ماكس شحال كتساوي؟ فكتساوي لينا زيرو ياك. ثم غادي نسيبوزي بان O2 هو الرياكتيف ليميتون المعنى ديالها N2 moins 3x max N2 moins 3x max تساوي زيرو ياك. إذا غنخرج x max هاد الإكس ماكس هادي من هنا غتعطيني هنايا N1 sur 4 و x max الثاني اللي من هنايا غتعطيني N2 sur 3 ياك. شنو غيعطينا هادشي؟ لاحظ معايا. فوالا دونك غيعطينا دونك اكس ماكس الاولى غتعطينا 5 فوا 10 على بويسونس موان 3 مول. بالنسبه للثانيه غتعطينا هنايا 2 فوا 10 على بويسونس موان 2 مول. دونك باش حنا حتى باغي نقارن بيناتهم نرد كلشي 10 على بويسونس موان 3. اذا غتجينا هنايا 20 فوا 10 على بويسونس موان 3 مول. دونك لاحظ معايا 10 ولاو عندنا بحال. اذا هنا قارنا 25 دونك غنلقاو بان 5 صغار من 20. اذا هذه هي اكس ماكس. دونك هذا هو لافونسمون ماكسيموم. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ دونك
voilà x max تساوي donc 5 fois 10 à la puissance moins 3 mol. Voilà, donc il y a x max. Et le réactif limitant, et شكون هو في هذه الحاله منين جاتنا الخمسه في 10 أس ناقص 3 جاتنا من هنايا وهذه ديالنا ديال الالومنيوم اذا هو ان دونك هذا هو الرياكتيف ليميتون. شكون اللي بقى لنا دابا؟ بقات لنا البيلون دو ماتيير. يلا تبع معايا يلا الشباب يلا ردوا معايا البال الله يعطي لكم هكا باش نفهموا هذه المساله. إذا la quatrième question. Donc, on a le bilan de matière. إذا قلنا البيلون de matière هو نحسبو ان فينال لا كونتيتي دو ماتيير على l'état final. إذا غادي نبداو شكون هو الرياكتيف ليميتون؟ هو الالومنيوم. إذا ان فينال ديال الالومنيوم هذه ما ندويش معاها الله يرضي عليك. ان فينال ديال الالومنيوم زيرو صافي رياكتيف ليميتون دونك سالينا معاه. ثم غادي ندوز ان فينال ديال الدوزيام رياكتيف اللي هو او 2. اذا شنو كيساوي الاخر ديالو نجيبو نكتبو هنا. اذا غتجينا هنا ان 2 موان 3 اكس ماكس ياك نعوض كل حاجه بداكشي ديالها. ان 2 كنا لقيناها هي 6 فوا 10 على بويسونس موان 2 موان 3 فوا اكس ماكس. اكس ماكس قلنا هي 5 فوا 10 على بويسونس موان 2. اذا هذه تو كالكول في دونك غادا تعطينا voilà donc 4,5 fois 10 هنا عفوا moins 3 donc هنا 4,6 moins 2 mol. Voilà donc هذه la quantité de matière ديال من ديال O2 à l'état final. مزيان شكون اللي بقات لنا دابا؟ بقات لنا ان فينال ديال من ديال AL2 O3. إذا لاحظ معايا هنا راه ما كنديروش لي كويفيسيون ستوكيوميتري. كويفيسيون ستوكيوميتري كنستعملوهم مره واحده فين؟ فاش كنضربوهم على اكس صافي هادي نعقلوا عليها الله يرضي عليك. ما بقيه ما كنبقاوش نهضروا معاها. مزيان إذا ان فينال ديال هادي دونك هنا شحال قلنا 2 اكس ماكس نعوضوها. إذا 2 فوا 5 فوا 10 على بويسونس موان 3 مول. إذا شحال بغات تعطينا هادي؟ دونك هادي بغات تعطينا 10 على بويسونس موان 2 مول. فوالا دونك هادي لا كونتيتي دو ماتيير ديال من ديال AL2 O3 à l'état final. ممكن عاوتاني كيف ما درنا قبيله مثلا فوالا دونك نحسبو مثلا لا ماس برودويت ديال AL2 O3. دونك فوالا دونك calculons M voilà à l'état final M final ديال من ديال AL2 O3 مثلا نقدروا نحسبوا هذه كيف ما درنا قبيله غنعاودو. دونك شنو عندنا؟ اون N final ديال AL2 O3 شنو كيساوي؟ فكيساوي لينا لا ماس ديال AL2 O3 ديفيزي على لا ماس مولير ديال AL2 O3. فوالا إذا من هنا غادي نخرجو لا ماس ديال AL2 O3. إذا هذه شحال بغات تعطينا؟ بغات تعطينا هي ان فينال ديال AL2 O3 فوا لا ماس مولير ديال AL2 O3. فوالا إذا هذا دونك هذه لا غولاسيون نديرو ابليكاسيون نيميريك. فوالا دونك تو كالكول في بغينا نلقاو لا ماس شحال خرجت ليا. فوالا خرجت لينا دونك 1,02 غرام. فوالا دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهادي. ممكن عاوتاني نحسبو مثلا الفوليوم اللي باقي عندنا ديال O2. هنا غادي نستعملوه كيف درنا قبيله دونك بنفس الميم ميثود غادي نبقاو نعاودوها. مزيان إذا كيف ما كتلاحظوا بان هاد لي زيكزارسيس هادو هما ساهلين زوينين وهادشي اللي بغيتو تلقاو حتى في العام السنه المقبله حتى في البكالوريا. دونك هادشي اللي كاين. الله يرضي عليكم نفهموا هادشي مزيان نديروا دي زيكزارسيس اخرين هكا غادي نفهموا اكثر واحسن. اذا نتمنى من الله عز وجل ان نكون انا وضحت لكم هذه المساله هذه
وإلى اللقاء في فرصة ثانية إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.